بلا مطاعم بلا قلة حياة. هذا البرجر تقدر تسويه بالبيت ب 12 ريال بس. تعالوا اعلمكم الوصفة. واه حلو والله بالعويب. اول شيء نجيب صحن ونضيف 3 علب صغيرة من الزبادي، و4 ملاعق كبيرة لبنه، وملعقه كبيرة من السكر powder، ملعقة كبيرة من الملح، وملعقتين كبيرة عسل يا عسل، و mix mix mix. ونضيف صحن صغير من الجزر المبشور. ونجيب، بس قبل لا نجيب ابى اسالك سؤال، هذا كرنب او ملفوف؟ ايش تسمي هذا المكون بدولة؟ اكتب لي تحت في ال comment. ونجيب ملفوف ابيض مقطع بهذا الشكل، وننزل صحن صغير من الملفوف، ونضيف 4 ملاعق مايونيز، ونص ملعقة صغيرة من الخل، وملعقه صغيرة من الخردل، وننزل 3 ملاعق من البصل الاحمر مقطع لصغير، واخر شيء نضيف نص كوب عصير ليمون. mix mix. ونجيب القدر ونحطه على النار، ونعبي القدر زيت، ونجيب strips جاهز عادي او حراق، ونقلي بالزيت. وبعد ما صار لونها كذا نطلعها من الزيت، وعلى النار نجيب طاوه ونحط.